اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك بعزك الذي لا يرام وملكك الذي لا يضام ونورك الذي ملأ أركان عرشك أن تعتقنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا المسلمين ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر لنا كل ذنب واحفظنا من كل جنب وادفع عنا كل كرب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا وأمننا بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء. اللهم اكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر طوارق الليل والنهار. اللهم رد عنا وعن بلادنا كيد الكائدين وحقد الحاقدين وعدوان المعتدين ومكر الماكرين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تدفع عنا الوباء وأن تكشف عنا البلاء. اللهم اكشف عنا كورونا. اللهم اكشف عنا كورونا. اللهم اكشف عنا كورونا عن بلادنا وعن بلاد المسلمين وعن العالمين أجمعين يا رب العالمين.